على تطوير وتعزيز هذا التعاون بين الدول الأعضاء في كافة يعني المجالات التي التي تتناسب مع تطور الإقليم والعالم بشكل عام. وأيضا كانت دولة الإمارات حاضرة بقوة في كافة التحديات التي واجهت يعني منظومة دول مجلس التعاون العمل الخليجي المشترك، وكانت أيضا حاضرة ولها تأثير ودور إيجابي في ترسيخ الأمن والاستقرار لهذه الدول من خلال الارتباط الوثيق مع أمن واستقرار يعني دول المنطقة والعالم. إذا أردنا سيد يعني حمد أن نتحدث في هذه النقطة تحديدا عن تعزيز التعاون بمكافحة الكيانات والتيارات والتنظيمات المتطرفة والإرهابية التي تشكل تهديدا رئيسيا ليس فقط لدول الخليج إنما لكل المنطقة والعالم، ما الذي يمكن توقعه في مخرجات هذه القمة تجاه هذه النقطة؟ صحيح، هذه من أهم الأولويات التي يعني أرى أنها ممكن أن ستكون حاضرة بقوة على طاولة الاجتماع اليوم. يعني هذه الاتفاق يعني الوقوف والوضع يعني حد يعني للمنظمات الإرهابية، وعلى رأسها يعني منظمة الإخوان الإرهابية وما شابه ذلك، ومن خلال الدور التخريبي الذي تقوم به هذه المنظمات يعني ومحاولة يعني التكسب من خلال استمرار الخلاف لا سمح الله بين دول الأعضاء. فهذا دور يعني كان مهم جدا ومطلوب يعني من نتأمل يعني في خلال هذا الاجتماع أن يعني يصل الأعضاء إلى يعني اتفاق كامل في الوقوف ضد هذا. وكان هناك أيضا يعني على مر التاريخ عمل مشترك بين دول مجلس التعاون. عندنا نموذج اليوم احنا نفتخر فيه ونتباهى فيه، هي نموذج التحالف العربي الذي يكون بقيادة المملكة العربية السعودية الشقيقة، ودور الإمارات الكبير في أيضا في هذا الملف. صار ليس فقط على دول مجلس التعاون، إنما يعني الأحداث التي جرت يعني في العقد الماضي في مملكة البحرين الشقيقة، وكيف ساهم هذا التحالف في تثبيت يعني الاستقرار هناك. أيضا العمل المشترك الذي كان لأجل إعادة الشرعية في اليمن، هناك الكثير. هذا نموذج بوجهة نظري، ومن ممكن الاستفادة دول الأعضاء من هذا النموذج الذي